مزيان. وأحاط ما لدي محصى كل شيء عددا. قرب واحد والله نحفره. حق، شوف شوف، حق لا اله الا الله. ال message تاعي وصل ولاد العم. شنو هذا؟ شنو هذا؟ اي زادمي زادمي زادمي، هذه تاع بالك. دروك انت كيما نقول راك تبان لي باللي راك في السبوره، باغي تمحينا هذا الاسم وتقلعنا من الاسواق ومن المرشيات ومن l'arrêt ومن كلش كاع. اسمح لي بويا، ان شاء الله هذا الاسم قدور بن دحو قويدر والجلول ان شاء الله ديما يقعد ديما في العلالي والناس تحفظ لك به بويا. حاج مصطفى. حاج مصطفى، الحاج مصطفى. شا كاين؟ قال تنفس، قال تنفس. قول لي شتا كاين؟ هذه الدعوة اللي مخلطه عندك مالك. خلطان. واه. قول لي شتا كاين؟ الخرفان. مالهم؟ اللي خونوهم قاسوهم في الفيلم تاعك. الخرفان مخيروني ناخذ الفيرما تاعي. واه عندك، واه لا. حوجي انا، حوجي انا، حوجي انا، حوجي انا، حوجي انا. هذا قالب راهم يحوسوا يباصوني. ها تعرف مول الخرفان ولا ما تعرفهاش؟ نعرفه. تعرف وين يسكن؟ نعرفه وين يسكن. روح عيط له، قول له الحاج مصطفى قال لك روح عندي يرجعوا سرع. انا غادي. ينحل، وين راه النحل؟ ها انا ما تقابلش معايا هنايا. بويا نحل كاع ماشي عقل عليا. وين يعقل عليك؟ وين يعقل عليك؟ انا مانيش عاقل عليك، مانيش كاع نشوفك كاع النهار، ما راكش كاع تبان لي هنايا. دير هنا يا دير منا، ما راك لا لا droite لا la gauche، راك مهبلني يا دير منا. تا ولا هذا، تا ولا هذا، تا ولا، تا ولا هذا، تا ولا هذا، تا هذا العصيان هذا. رجع رجع مدر، رجع مدر. ها هالعصيان، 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 هالسهرات، هالقرايه، القراية zéro، تدي zéro بقى. ما فلحت في القراية، ما فلحت لا في الفلاحة. آي. هذا ها ها. ويا بويا واي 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 حوجي انا، حوجي انا، حوجي انا. زبلحت هذه، راحت لي هذه. ها أولي. انت هو مول الكباش؟ نعم سي مصطفى، انا هو مول الكباش. ايوا اسمع ولدي، هاد الناس هادو بغاو يديروا لي قلب، راهم خولوا الكباش وقاسوهم لي هنا في الفيرما. انا انسان محترم، فاهم؟ نعم نعم. انا خاف على روحي. نعم. هادو بغاو يباصوني. قول لي شكيت ولا ما شكيتش؟ شكيت سي مصطفى. ايوا احرص، ها احرص تسمح، راني باغيهم يدخلوا الحبس. والو ما نسمحش سي مصطفى، انت انسان زين وحم والديك على الامانة اللي ردي اللي عطيتها لي. احرص تسمح لهم، خاطر هادو الناس بغاو يطيحوني انايا، فهمني؟ احرص تسمح لهم، اروح اديك باشك. اروح نادي. شحال كاين من 53. 53 حسبتهم. وقلعت لي واحد اصاحبي، وقلعت لي واحد. انا قال زوج. قال زوج. 55. مليح. هيا دبر راسك معنا. السلام عليكم، انتم السابقون هنا باللاحقون. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، امين. جدي الله يرحمك ويوسع عليك والله يجعلك من اهل الجنة ان شاء الله. على بالي بلي جدي كثرنا عليك، راه غابنا واحد الغبينه اللي ما تصورهاش. زيد بالزيادة ماشي راه غالبنا ولا حاجة، ولا نجمو حنا نروحوا للعدالة وكذا. والمشكلة وين راهي؟ حنا نحشموا وانت زعيم ويهضروا عليك الناس الجوارين. شو يقولوا؟ يقول لك ها شوف جدهم كي داير زعيم بطل، ها داروا السينما. ما باغي نوصلوا هذا الموصل، عينا فهموا فيها وجل الله ينعل الشيطان واتقي الله في نفسك، اعطينا حقنا. قال لك والو، هذا التراب انا نقتل عليه. وكي قالنا هكا حنا خفنا، وكي دير ولا خاطر حنا يتموا ولادنا ولا كيفاه؟ ايه فكرتني بالولاد جدي. شوف جدي هذاك الولد هذاك خالد هذاك يشبه لك، العينين الا عينيك، سبحان الله. الله يجعله يخرج تاني بطل كيما انت ان شاء الله، وراجل زعيم. والله العظيم لا ضرنا هذا السيد هذا، وشرا كاميو، رزقنا انا راه يلمد فيه، يشري كاميو يشري وزيد بالزياده. اش يقول لك اسيدي؟ قال لك الحاجة اللي ديروها ندي معكم الغلة. هاو ذا عدل ومعاه هو، احنا ما ندوش. هاو ذا عدل اش هو الفايدة والحصيل. جدي كثرت عليك، ان نروح خاطر انا نجو خيانه، انا نجو خيانه، نجو هنا عندك باه نزورك وخايفين، نجو نشكولك وخايفين. الله غالب جدي، اش نقول لك؟ ربي يرحمك برحمته واسعه. ايوه واني مستمرة شويه، واه يا ربي. انا خطرات هضره نهضرها في قلبي قبل ما نقولها توصل عند الحاج مصطفى. هنا راني مخلوع انايا، راه كاين جاسوس في وسطنا، راه يوصل في الخبر، هي اللي قلنا نقدموه في اقرب وقت. هذه هي اللي نقولها لكم انا. يعني حبسونا، راكم غير تخلطوا في الهضره. انتم ولاد عمي نشوفكم كبار بكم بولادكم، بس غير تخلطوا. انا على بالي شكون يخبر مصطفى. شكون؟ ما نقول لكمش، هو بحوس، بس والله ما نقول لكم. ولا بحوسه. انت باغيني كسبك انت، انا ما قلتش بحوس، راني قلت باللي ما نقول لكمش. راك تحاول تشريها لي ولا كيفاه؟ انا باين هذا ولا مالك؟ انا قلت بحوس، انا قلت انا ما نقول لكمش شكون ما. هذه ما ديرش عليه، هذا راه مريض، هذا ما ديرش عليه. شوفوا جماعه، انا راه عندي الشك في واحد، وهذا الواحد خاطر راه يبان ومعروف، المكي. المكي هو اللي راه يوصل الهضرة. كي جبت لي على المكي يا ولا نعرف بوه، نعرف بوه غاية الغاية ونعرف l'histoire تاعهم كاع. في وقت الثورة ذا بوه الثورة غلط مع الفلاقة، هودوا عنده حذروه، قالوا له هذا النيف تخليه للبلاد تضرب على شرف البلاد ولا نقلعوه لك. قلعوه لها، قلعوه لها نيفه. قالوا له التالية تاعك. دارت ليا في سيمانه، واحد سيمانه هكذا، ولا خويا راح هدر في الفلاقه في البلاصة الفلانية الاستعمار. الفلاقه وصلهم الخبر ويهودوا له، ما سقسوه ما شاوروه ما والو، رزخ في بلاصة مات واقف. الله يرحمه. درك الحل وين راه؟ سمحوا لي يا جماعه، انتم على بالكم بلي انا تخمامي واسع والخيال تاعي واسع بزاف، يعني مانيش نقلل من قيمتكم.